صباح الخير. طبعا أنا اليوم لابس نظارة، مش لأني بحب النظارات، بس الواحد لسه نعسان فبيحاول شوي يخفف الإضاءة. صراحة الجو مشمس اليوم وشوي شوب يعني حر. طبعا زي ما انتم شايفين الدراجات الكهربائية، السيارات، بسكليتات، يعني تستعمل بشكل فظيع في الصين. لكن اليوم راح نحكي عن السبوي. محطة الفوتشياو أقرب محطة لمكان سكني، طبعا متواجد على لاين 3، وزي ما انتم شايفين في اسكليتر للطلعة، بس لازم تنزل على رجليك. هلا وصلنا عند ماكينات صرف البطاقات خاصة بالسبوي. طبعا عندك هون الصينيين مولعين في الانمي. عندك بطاقة ون بيس، ناسي اسمه، اعتقد هذا كيري، وهاي شخصية اعتقد برضو مشهورة عند الصينيين. هاي الاوبشنات، للأسف الاوبشنات متوفرة فقط في اللغة الصينية، لكن اذا ضغطت على هذا الاوبشن بعطيك خيار الكارد، الشكل اللي انت بدك اياه. في اشكال كمان شوي زيادة زي هاي. تكلفة البطاقة 50 كواي. طبعا انا متوفر عندي بطاقتين للسبوي، واحدة على شكل سنوبي، واحدة بتدل على منطقة معينة في نانجينج. باختصار شديد، عنا هنا اوبشن انك تشتري بطاقة جديدة، اوبشن اعادة الشحن، وهون عندك اوبشن انك تشوف قديش معك بالبطاقة. خلينا نشوف قديش معنا في البطاقة بما اني ما استعملت السبوي من فترة. اختار الاوبشن. الواضح انه متواجد في البطاقة كواي فاصل 55، اللي هو المبلغ قليل جدا. خلينا نرجع لورا ونختار اوبشن اعادة الشحن. طبعا هنا بطلب مني اني اختار الكمية اللي بدي اشحن فيها. على سبيل المثال خلينا نختار 50 مثلا. بعطيني الكود، ونوعا ما طريقة الدفع من تطبيق الالي باي. بعد ما اوبشن ما له داعي، 50 كواي، ضغط موافق، بعدين pay now. بطلب منك البصمة، تم ادخال البصمة، تمت اعادة الشحن. هيك بكون البطاقة صار عنا مشحونة. طبعا اول واهم شغلة لما تدخل السبوي الماسك. رغم انه الصين يعني تخطت مرحلة الخطر وكثير مدن ما عندها حالات، لكن في اماكن الاكتظاظ العامة لازم تلبس ماسك بشكل اجباري، اللي هي المواصلات العامة زي الباصات والسبوي المترو. يلا نلبس الماسك. طبعا هاي من اول الماكينات اللي استعملوها الصينيين في السبوي. نظامها تقليدي، بيعتمد على الكوينز والمصاري الورقية اللي نوعا ما الصينيين ما بيستعملوها. فيها اوبشن باللغة الانجليزية، اللي اشي حلو، فبتقدر تشوف خريطة السبوي في المدينة كاملة.
طبعا حسب ما أنا شايف حاليا في أي ما يعادل 10 خطوط سبوي في المدينة أو المقاطعة. ممكن تروح على المطار زي ما أنت شايف، وممكن تروح من شمال لجنوب وشرق البلد يعني المدينة. ولو إشي كثير حلو يعني. حتى المبالغ يعني أغلى تيكت ممكن من مكاني للمطار اللي هو أبعد مكان بكلفك 7 كواي، أي ما يعادل $1. برضو في بداية السبوي كان في موظفة اللي هي هاي مبدئيا بتكون قاعدة عند الكاونتر وتأخذ البطاقات وبتشحنها بعد ما تعطيهم مبلغ مالي. لكن برضو صارت من التقنيات القديمة اللي ما بيستعملوها الصينيين. زي ما انتم شايفين أي صيني بده بطاقة بروح على الماكينات طوالي. طبعا داخل السبوي في الصين ما عندك حجة انه ما يكون عندك ماسك. في هذه الماكينة تعمل سكان كمان وبتشتري لك باكيت من الماسكات. برضو متوفر بالسبوي اللي هي الشواحن المتنقلة، خلينا نسميها باللغة العربية. طبعا تعمل سكان كمان برضو تاخد الشاحن وتضلك تستعمله طول اليوم، بعدين بتلاقي زي هاي الماكينة وبترد ترجع مكانه. طبعا في تجربة بسيطة حاب اجربها مع السكيورتي تبعت المترو، اللي هي اني اوصل لعند نقطة التفتيش واكون حامل انينة مي. بالعادة ما بيخلوك تمر الا اذا جربت تشرب منها قدامهم، لانهم بخاف تكون فيها مادة حارقة او اسيد او اشي زي هيك. طبعا مع اكتظاظ الناس احتمال الشرطي يكون مركز، احتمال ما يكون مركز. بنشوف شو بصير هلا. هاي انا مرقني، لقد فشلت المحاولة. بالرغم من الأساليب المختلفة لأنك تدخل عن طريق السبوي، نوعا ما هي أحدث طريقة عند الصينيين، اللي هي أنه تستعمل تطبيق الألي باي المتصل بحسابك الشخصي. تختار اوبشن الترانسبورت، يطلع معك كود تعمله سكان في الماكينة، يلا بعدين بتمر. وهاي أسهل طريقة وأكثر طريقة حاليا الناس بيستعملوها. من الأشياء اللي بحبها في السبوي أو المترو اللي هي الإعلانات. الإعلانات محطوطة بشكل لطيف، ما بعرف إذا مبينين في الكاميرا، بس بشكل إنه أي حدا بيستنى السبوي بيبينه قدامه بشكل واضح. طبعا السبوي في الصين مجهز على أعلى مقاييس الأمان، فبتلاحظ إنه في لوح أزاز في كل سبوي بينك وبين القطار، مش زي السبويهات القديمة المتواجدة في نيويورك ومدن تانية. هذه الشاشة بتوضح مواعيد القطار متى حيوصل. القطار حيوصل بعد 5 دقايق من انطلاق هذا القطار. أنا راح استعمل هذا القطار، شوف شو بصير. طبعا اليوم أزمة بشكل رهيب، راح أجرب أدخل من هاي الجهة. أنا طبعا من أكثر الأماكن
الصين اللي هو السبوي. بس السبوي يعني مهوى على بشكل يعني رهيب. The next station is Jiming's. Please get ready to get on. You're transferring to Metro Line 4. احنا مبدئيا عند محطة الفوتشياو. 鸡鸣寺站到，请从列车前进方向，从车门下车。 طبعا الشعب الصيني أكثر شعب بيستعمل التليفونات في الحياة كلها. مستحيل تلاقي أي حدا مش قاعد على تليفونه، أي 1 2 3 4 حتى اللي جنبي. طبعا في السبوي في أوقات الدوام اللي هي الصبح الساعة 8 الصبح بتكون أكثر أزمة، ونوعا ما هلأ لأنه الساعة 5 6 يعني الناس بتكون روحت من شغلها، فبيكون السبوي أكثر اكتظاظ، خصوصا في مدينة ضخمة زي نانجينغ. إذا كان حظك حلو عند مواقف الترانسفير لاين، لأنه الناس بتنزل كميات كبيرة ممكن تلحق لك كرسي، لكن في احتمال كبير إنك تكون واقف طول الطريق. طبعا استعمال التليفون بيستمر جميع الأعمار، يعني هذا الرجال نوعا ما كبير شوي، كل لازم يستعمل التليفون. طبعا الأولوية للي بيطلع من القطار أكيد، بس مرات الشعب الصيني ما بيعملش هاي الشغلة. التعليمات بتحكي للناس يوقفوا على اليمين على اليسار، المغادرين بيطلعوا من النص. طبعا اشي مميز في الصين وراح ارد اشير عليه، هذا الممر هذا المميز، هذا للعميان وذوي الاحتياجات الخاصة عشان يعرفوا يمشوا في الصين. فمثلا انا ماشي زي هيك، مجرد ما احس انه المكان ملمسه تغير بحاول ادور على طريق تاني لازم امشي عليه بشكل، وهذا بيودينا للمصعد. طبعا المصعد برضو لذوي الاحتياجات الخاصة وإشي اساسي بالصين. طبعا هاي المنطقة اسمها نانجينغ اي. اعتقد في بوحدة من هاي المناطق تصميم لزها حديد، او المنطقة كلها تصميم المهندسة زها حديد الله يرحمها. فان شاء الله راح اروح هناك واصور، لانه اكيد اي اشي معماري او تحفة معمارية من هاي المصممة بيستاهل ان الواحد يصوره ويغطيه. طبعا لاحظت في معظم السبويهات او المتروهات زي ما بسموها في لوحة فنية بتكون محطوطة في كل محطة بتميزها عن غيرها. طبعا قبل شوي وقعت بطاقة السبوي بالغلط من محفظتي، وفي واحد قال لي وقعت بطاقتك وشلتها. ففكرة لطيفة الواحد مثلا يجرب يعمل فيديو عن مدى أمانة الصينيين. احنا حاليا في محطة نانجينغ ريلوي ستيشن، وبناء على حكي واحد من الصينيين انه هاي المحطة اكبر محطة قطارات في اسيا. طبعا مش حاب انحبس اليوم، بس هذا الشرطي واقف على اعلى معايير الانضباط.
إذا كان شنطك حلو بتلاقي مقعد فاضي تقعد عليه. أعتقد اليوم هو يوم سعدي. أعتقد اليوم هو يوم سعدي. أنا هلا حاليا رايح من لاين 1 للاين 2 عشان أروح لمحطة اسمها شينجي إيكو. أعتقد إنها من أكثر المحطات مخارج في نانجينغ، فبدي أروح أعد كم مخرج في هاي المحطة. طبعا زي ما انتم شايفين السبوي كله ملون باللون الأحمر، وهذا بمناسبة مئوية الحزب الشيوعي. الواضح انه محطة الشينجيكو فيها ما يقارب 24 مخرج لمحطة واحدة، وهو يعتبر رقم يعني ضخم جدا ومعقد. إذا قربنا نشوف الخريطة هون يبين عنا شوية من المخارج تبعت الخريطة. من الأشياء المميزة في هاي المحطة تحديدا إنه في سوق تحت الأرض زي ما انتم شايفين هيك. كمان من الأشياء المميزة بمحطات المترو في الصين إنه عند كل محطة في مدخل مؤدي لواحدة من المولات، وبتكون من المولات الرئيسية في المدينة. هاي طبعا لحم البط. أهل نانجينغ مشهورين إنهم بيحبوا لحم البط كثير، لدرجة إنه في مقولة تحكي ما في بطة بتطلع من نانجينغ على قيد الحياة. رغم انها صراحة مش حلقة مخصصة عن الاكل، بس مبدئيا هاي واضحة انها رجلين خنزير، وهذه رجلين الدجاج او الدجاج. طبعا هذه لحمة بط اللي اكثر شغلة شكلها شوي بشهي يعني، لكن نوعا ما هاي الاكلات اللي بيحبوها الصينيين. طبعا هذا الطريق اللي بيؤدي للمول، وهذا المدخل بودي للسوق اللي تحت الأرض. طبعا هذا السوق متواجد في أكثر من مدينة بالصين. كان متواجد في مدينتي سابقا شينيانغ، وحاليا متواجد في نانجينغ. Today I was filming a lot of videos about the subway station and metro in China, and I think it's really important for Chinese people in their daily life. So my question is, do you use the subway? I drive in Shanghai. I drive to. What about in Nanjing? Nanjing? I mostly use bus or subway. Do you like the subway? Yeah, it's very convenient and fast, and it's not crowded as it in Shanghai. Yeah, sometimes like as I said before, and during like at 8 The rush hour. 8, yeah, rush hour, exactly. طبعا فيديو اليوم كان فيديو تجريبي نوعا ما. واحد بيحاول يطور شوي مهاراته في الايديتنج والشغلات اللي زي هاي. ان شاء الله اكون غطيت معظم الشغلات الخاصة بالسبوي او المهمة فيه.
آخر الفيديو قابلت شاب لطيف صيني اسمه ليو من مدينة شنغهاي. للأسف ما قدرت أحط الفيديوهات الخاصة فيه لأنه الفيديو اوريدي طويل، وأنا بحاول أعمل فيديوهات شوي أقصر من هيك بكثير يعني. على العموم إذا في سبوي عندكم في بلادكم أو في البلاد اللي أنتوا قاعدين فيها يعني بتقدروا تقارنوه مع السبوي الصيني، وإن شاء الله يكون الفيديو يعني مفيد، وبشوفكم على خير. سلام.